وك علومة تشيل الراس وك بالعار متغطي بيها رقاب تطي للوطن والدين بيها عيش ما تطي وك علومة تشيل الراس وك بالعار متغطي بيها رقاب تطي للوطن والدين وبيها عيش ما تطي وك ينطرب بيتك يايك فزاع وك علي ينطر يسطي وك ينطرب بيتك يايك فزاع وك علي ينطر يسطي يما حملت ويشوف هالغدار طارت بالسبا وما قالها حطي وك علومة تشيل الراس وك بالعار متغطي بيها رقاب تطي للوطن والدين بيها عيش ما تطي وك ينطرب بيتك يايك فزاع وك علي ينطر يسطي الله يحفظك يما حملت ويشوف هالغدار طارت بالسما وما قالها حطي اغر تاريخهم يا الماء لك تاريخ بس تلقى الفرق يا مشطك وشطي لو فيارهم بين وقال فلان على زلم الحشد ليها السماء يبطي الزلم الزين يغطش يلهن لا يتغطى بثوب العار شاخ بعلومه وتفكته مش بفلوسه وتسوته وصايته شاخ بعلومه وتفكته مش بفلوسه وتسوته وصايته يدور دواره الشهاده هاي كانت غايته مش بايت على المذله بات ويل بالصناجر بايته شيت على ولايتك والبيها موت كون خايف جاي يظل بولايته الله يحفظك شاخ بعلومه وتفكته مش بفلوسه وتسوته وصايته يدور دواره الشهاده هاي كانت غايته مش بايت على المذله بات ويل بالصناجر بايته شيت على ولايتك والبيها موت كون خايف جاي يظل بولايته مو بقاعه بقاعنا وارخص له روح وقل لي يسوون مثل سوايته مو بقاعه بقاعنا وارخص له روح وقل لي يسوون مثل سوايته انا دوم اقول لهم ابو سعد هو ما حاكي مسنى ليش تحكي على المهندس ليش تحكي على المهندس والسليمان ايش بلاك اذكر ايام الجزت والفايته ليش تحكي على المهندس والسليمان ايش بلاك اذكر ايام الجزت والفايته تقول اذكر من جد بسدهم نايم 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 قصر لسانك لا تحكيش